بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا اليوم عن الباراسايت. الباراسايت is an animal that is dependent on another animal host for its survival. الباراسايت الطفيل هو الكائن أو الحيوان اللي يعتمد بمعيشته على حيوان آخر نسميه الهوست. أنواع الباراسايت عندنا 3 أنواع، أما بروتوزوا أو هيلمنثس أو أرثروبودز. البروتوزوا هي الأوليات اللي هي المنثس الديدان اللي هي النيماتودا، تريماتودا والسيستودا، والأرثروبودز هي المفصليات. بالنسبة للبروتوزوا الأوليات هي unicellular animals. It is very small and range in size to more than 100 micrometer. البروتوزوا تحتوي على السيل ميمبرين والسيل بلازم والنيوكليوس. هاي البروتوزوا تعتبر من الباراسايت. هنا أيضا موجودة هاي حشرة وليس بروتوزوا، لكن البروتوزوا موجودة على سطح هاي الحشرة. الحشرة تعتبر كناقل فيكتور للباراسايت مثل البروتوزوا، لذلك البروتوزوا تكون هنا موجودة على سطح هذه الحشرة. عندنا النيماتودا الديدان. الديدان الأسطوانية تكون شكلها bilateral symmetrical in structure and tapered toward their anterior or posterior end. هاي النوع من الديدان تكون النهاية مالتها الأمامية ملتفة وكذلك النهاية الخلفية ملتفة. النيماتودا نوع من الديدان تكون dioecious، الأجناس مالتها منفصلة، يعني موجود بها ذكر وموجود أنثى. النوع الآخر من الديدان نسميها تريماتودز. الديدان المسطحة تكون على شكل الورقة. هاي النوع من الديدان تكون hermaphrodite، يعني خنثية، تكون الأعضاء الذكرية الجنسية الذكرية والأنثوية على نفس الكائن. النوع الآخر الشائع هو الديدان السيستودا، الديدان الشريطية، تكون ribbon like in shape. many ribbon like chain تحتوي على segment، هاي القطع، وكل قطعة تحتوي على أعضاء الجنسية الذكرية والأنثوية على نفس الكائن. 6 are not separate. هذا الكلاسيفيكيشن للباراسايت ممكن نصنفه حسب according to different way مثل المعيشة مالته. عندنا الobligate parasite، a parasite which cannot survive in any other manner. obligate parasite يعني الطفيل إجباري، مثل الفيروس ما يقدر يعيش إلا بوجود الكائن الثاني المضيف اللي يعيش عليه. عندنا نوع آخر من الباراسايت اسمه facultative parasite، ممكن يعيش an organism which may exist in free living state، ممكن يكون موجود بصورة حرة أو opportunistic، لازم موجود هذا. الباراسايت حسب المعيشة مالته أما يكون داخلي أو خارجي. يكون داخل الجسم أو يكون على سطح الخارج الجسم. إذا كان داخل الجسم شو نسميه الإندو باراسايت مثل الديدان وغيرها، أو يكون إكتو باراسايت يعيش على السطح الخارجي للجسم. الهوست المضيف an organism that supports the parasite and provide nourishment and shelter usually large than parasite. المضيف الهوست هو الكائن اللي ينمي الباراسايت، اللي الباراسايت يعيش عليه، يوفر له المواد الغذائية ويوفر له المأوى. دائما يكون الهوست أكبر من الباراسايت. عندنا الانترميديت هوست هو الهوست المضيف اللي الباراسايت يقضي جزء من حياته الاسكشوال مولتيبليكيشن ستيج. الباراسايت بطورين، بطور جنسي وطور لا جنسي، يقضي مالته الطور اللا جنسي بالهوست اللي نسميه الانترميديت هوست. وعندنا فاينل ديفينيتيف هوست اللي الباراسايت يكمل الدور مالته الجنسي بيه. عندنا الريزيرفر هوست الانيمال harboring the same species of parasite as man potential source of human infection. الريزيرفر هوست هو يكون شلون المخزن أو الخزان يحتوي على هذا الباراسايت، ممكن يصيب أو يعدي الكائنات الأخرى. العلاقات التعايشية اسمها Symbiosis. The relationship between two living things. Two living things live together and involve protection or other advantage or to one both. العلاقات التعايشية تكون بين كائن وآخر، كائنين تكون علاقات تعايشية بيناتهم. هاي شو نسميها؟ أما نسميها الكومنساليزم، أو نسميها الميوتاليزم، أو نسميها الباراسايتيزم. الكومنساليزم علاقة تعايشية بين نوعين من الكائنات، واحد من الكائنات يستفاد والثاني لا يستفاد ولا ينضر. الميوتاليزم علاقة بين نوعين من الكائنات، أحدهما يستفاد والثاني ما يستفاد. هسه نجي عليهم بالتفصيل.
Commensalism, both parents are able to lead independent lives but one may gain advantage. هو كائنين مثل ما قلنا يعيشون مع بعض، واحد من الكائنات يستفاد والثاني لا يستفاد ولا ينضر. النوع الثاني عندنا الميوتاليزم an association which is beneficial to both living things. هي علاقة تكون الفائدة مالتها لكل الكائنين، اثنينهم يستفادون. وهنا عندنا مثال عليها مثل نوع من البراسات السليدز الموجودة في معدة الحيوانات. شو تسوي هاي تسوي السلولوز الموجود داخل الغذاء مالت المواشي تحلله تستفاد منه، وكذلك المواشي راح تستفاد لأن المادة الغذائية مالتها راح تتحلل وتكون سهلة الهضم. وكذلك بالإنسان موجود هذا النوع مثل عندنا اسمها البروبايوتيك بكتيريا. البروبايوتيك البكتيريا النافعة أيضا موجودة في الأمعاء تحلل الغذاء تستفاد منه، وبدورها الكائن يستفاد منها من خلال تسهل عملية الهضم. كذلك هاي نوع من الميوتاليزم، هذا النوع من الحشرة العصفور، هذا الحيوان وين موجود على سطح هذا الحيوان يستفاد منه. هذا العصفور راح يتغذى على الحشرات الموجودة على سطح هذا الحيوان، راح يستفادون اثنين. أول شيء هذا راح يستفاد يتنظف يتخلص من الحشرات الموجودة عليه، وهذا الحيوان الثاني راح يستفاد بالتغذية على هذه الحشرات الموجودة. فهاي العلاقة نسميها الميوتاليزم. النوع الثالث اللي مهم هو عندنا الباراسيتيزم. الباراسيتيزم علاقة بين كائنين، واحد من الكائنات يستفاد والثاني ينضر. An association which is beneficial to one parent and harmful to the other parents. The former that beneficial الكائن اللي يستفاد من هاي العلاقة شو نسميه الباراسايت، والكائن اللي ينضر نسميه الهوست. مثل عندنا الهيومن وعندنا الهومورف. الهيومن شو يعتبر؟ الهيومن يعتبر هوست، والهوكورم الديدان تعتبر باراسايت. أيضا الباراسايت ممكن تفرز توكسينات. Toxin, many parasites can produce toxin and cause damage to host. In contrast to bacteria, the toxin parasite have minimal role in pathogenesis. لما نقارنه بالسم مال البكتيريا، السم مال الباراسايت يكون أقل ضراوة. الهايبرسنسيتيف الحساسية أيضا ممكن هذا النوع من الباراسايت تهيج أو تحفز الجهاز المناعي وتحفز عمليات الهايبرسنسيتيفيتي. The host can produce certain degree of resistance. ممكن الهوست يولد فد مناعة ضد هذه الباراسايت، لكن شنو هاي المناعة؟ It don't wipe out parasite completely. ما تقدر تتخلص من الباراسايت بصورة كاملة، بس شو تسوي؟ limit the number of parasite and establish balance with parasite. نوعين من المناعة تشتغل بالباراسايت أيضا innate immunity والacquired immunity. بالنسبة للإنت immunity ممكن تكون barrier prevent parasite to invade in certain degree، مثل عندنا السكين، الميوكوسا، البلاسينتا. الأسيد الموجود بالمعدة ممكن يقلل يخفض من إصابات الباراسايت. الفايجوسايتوسيس، الكومبلمنت اللي ذكرناها بمحاضرات المناعة. الأكوارد immunity عندنا الستريلايزنج immunity، نوع من المناعة. هاي المناعة wipe out the parasite completely، ممكن يتخلص من الباراسايت بصورة كاملة. من وين get the long term specific resistance to reinfection، يعني بعد ما يصير عندنا reinfection إصابة ثانية بالباراسايت، لكن هذا النوع يكون غير نادر. النوع الثاني non sterilizing immunity wipe out most of the parasite but not completely. هاي النوع من المناعة تتولد تخلصنا من عدد هائل من الباراسايت، لكن not completely مو كامل، يعني يبقى بعض الباراسايت. One of the purposes of the parasite in the body limit the number of the parasite، تقلل عدد الباراسايت الموجود بالجسم وتحصل مقاومة، لكن مو جميع الباراسايت. السورس اوف انفكشن، مصدر الإصابة للباراسايت شنو؟ أما يكون المال الإنسان إذا كان مصاب ممكن يعدل ينقل الباراسايت إلى إنسان ثاني، لذلك أول نوع هو المان. البيشن person who have parasite in their body and show clinical symptom. إذا صار عنده show clinical symptom تظهر عليه الأعراض نسميه البيشن. الكيرير شنو هو؟ البيرسون who have parasite in their body not show symptoms. الكيرير هو الحامل للباراسايت لكن لا تظهر عليه أعراض، فالكيرير والبيشن اثنينهم ينقلون الباراسايت. الأنيمال تعتبر الريسيرفر هوست، يعتبر هوست مضيف خازن للباراسايت، ينقل الباراسايت إلى الحيوانات الأخرى أو إلى الإنسان. الفيكتور الناقل، هو شنو؟ مثل عندنا الحشرات that transmitted the infection from
one infected human being to another. الحشرات ممكن تنقل الباراسايت من إنسان أو حيوان مصاب إلى آخر. فمصادر الإصابة بالباراسايت كانت عندنا المان اللي هو الإنسان، والأنيمال الحيوان، وكذلك عندنا الفيكتور الناقل مثل الحشرة. بالنسبة لجسم الإنسان وين موجودة أمثلة عليها الباراسايت في البلاد؟ عندنا الملاريا. الملاريا نوع من الباراسايت الموجودة بالدم. عندنا التريبنوسوم أيضا نوع من الباراسايت الموجود بالدم. بالليفر عندنا شنو الانتاميبا، وعندنا الليشمانيا تكون موجودة بالليفر. بالأمعاء أيضا عندنا باراسايت اللي نسميه عندنا بالسنترال نيرفس سيستم موجود مثل الأميبا، الملاريا، التوكسوبلازما. عندنا باللنج بالرئة ممكن موجود النيموكوكاسيست. باليوروجينيتال تراكت موجود الترايكوموناس. بالسكين أيضا موجودة الليشمانيا. فممكن موجودة الليشمان اللي موجودة الباراسايت بجسم الإنسان في مواقع مختلفة. وشكرا لحسن الإصغاء.